السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كراكم دايرين خواتاتي؟ غاية لاباس الحمد لله. نبدأ الفيديو تاعنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم طليت عليكم خواتاتي بروتين متنوع ما شاء الله تبارك الرحمن، روتين تاع نهار ثلاثة حشية صغار ما يقروش. المهم كما شفتوني بديت صباحي كما مداري دائما بقهوة الله الله، قعدت راسي بها ونوض لهذاك الشغل اللي دايما ما يكملش، الشقا ما يكملش خواتاتي، الله المستعان. قضبت المواعين يلا يلا تاع القهوة غسلتهم ورحت لهذيك ال cafetière، كان ساعدها مسودش نقول لكم، مع انه الماء راه مقطوع هاد الايامات هادي قريب 10 ايام خواتاتي، الماء راه مقطوع الله المستعان. والله العظيم بلا ما نديرو والو، رانا غير بالقطاري غير بالجغامي الحمد لله. وصاي قضبت ديك ال cafetière فت عليها برغوه والله الله كيما شفتو، حكيتها bien comme il faut، مسحتها بطرشونه، نشفتها وخرتها بجهة، قلعت هذوك les accessoires تاعها تاني عطيتهم طريحه معتبره. هذاك الفلتر تاني، هذاك الفلتر دائما نغسله ولا خطره على خطره نعطيه طريحه من الجهده. هذه هي. قضبت هذاك ال bol تاني تاعها تاني عطيته حكه معتبره خواتاتي، شللته شاولا الغسيل تاع المواعين بلا ما، الله المستعان، زعما الواحد راه غير يدمر وصاي. المهم كيما راكم تشوفوا غسلت هذوك les accessoires تاع ال cafetière، رديتهم يقطروا منا على جهة. هذاك الماء اللي غسلت به المواعين ما نقيسهش، راني نستغله في صوالح واحد اخرين خواتاتي، هكا باش ما نطيحوش en panne ومن ما نوصلش نولي نحوس نعمر الماء ولا نقعد ناشفة بلا ما ولا. هذه هي خواتاتي. رديت هنايا كي كانوا les accessoires قطروا ونشفوا كاع، رديتهم بلاصتهم في ال cafetière وخليتها بجهة. هنا جيت ندير فطوري خواتاتي، كان عندي حبيبات دنجال حبيبات بطاطا، قلت ندير مريقه برانيه بالحمص تجي روعه خواتاتي. قضبت حبيبه بصل حبيبه طوماطيش، نقيت هذيك الدنجال خواتاتي، نقيت البطاطا، قضبت البصله ربيتها في ال râpeuse، ربيت حبيبه طوماطيش مع morceau تاع اللحم درتهم يتقلاو، نقيت ديك الخضرة خليتها في الباسينه. ملاحظة خواتاتي، كاينه وحده قالت لي على الباسينه، قالت لي راكي كي شغل وين تغسلي المواعين وين ديري الخضرة تاعك ديري باسينه. انا نقول لك حبيبتي شكرا على الملاحظة، ولكن على بالك بلي انا دائما نولي les vidéos القدم عندي باسينه تاع خضرة، mais من يكون الماء مقطوع ونولي نحافظ على الماء ما نجمش نكثر على روحي القرابش، سما نولي نخدم غير بالحاجة اللي راهي قدامي. هذه هي خواتاتي وهذا هو، ما نجمش نكثر على روحي الخردوات كما نقولوا، البواسين والمواعين، ومن بعد نحصل فيهم ونولي ن consommer الماء اكثر. ونعرفوا صحاب الباطيمات ينغبنوا في الرفوت تاع الماء. هنا انا نولي نخدم بالباسينه اللي عندي، هذيك الباسينه bien sûr que راني نغسلها 20,000 خطره في النهار بالجافيل والايزيس ونقيها، سما نقية ماشي حاجة bizarre. انا هنايا راني نستحفظ على الماء باش ما ن consommer ش الماء بزاف. هذه هي حبيبتي، ونتمنى تفهميني حبيبتي، وشكرا على الملاحظة. هنا يا خواتاتي كيما شفتوا كانت البرانيه تاعي طابت، فطرنا، غسلت المواعين تاعي، ستيكيت الكوزينة تاعي خليتها تشعل، رحت توضيت صليت الظهر تاعي، استعفيت شوية مع جواه 2:30 3 غير اقضبت صابر. ريتاج راهي ملهيته تتفرج، قالت لك تا مع الحشيه عاد نحفظ حفيدتي. انا ريتاج ما عنديش الحمد لله يا ربي ما عنديش اشكال معاها، كبيرة اللهم بارك ما شاء الله، بصح صابر يبغي عناية خاصة parce que عاد راه في السنة الاولى، ولا قلنا نتفكروا وليداتنا نعلموهم هكا الواجبات المنزلية اللي تعطيهم لهم المعلمة يليق يديروهم. هنا خواتاتي راني مجمعة مع صابر وراني نوري له كيفاش يكتب الخط المائل، يكتبه au même temps نسميه له نحفظه له، يعرف الخط المائل، الخط العمودي، الخط الافقي. شاولا خواتاتي مازال ما تعلمش يكتب بالستيلو، الله المستعان. شكون كيما ولدي، شكون عندها سنة اولى ولا فاتت عليها هذه الحالة تاع الطفل تلميذ ما يعرفش يكتب بالستيلو نيشان. انا راه عندي صابر ما يكتبش الستيلو نيشان، remarquez شوفوا كي راه يكتب بالستيلو ما راهش يده صغيرة ولا مانيش عارف، ما ساعدهش هذا الستيلو، ما على باليش علاش. المهم هنايا دار الواجبات الاولى تاع الخط الافقي والخط العمودي والخط المائل، وهنا كان عاطينه تاني الارقام تاني ولا يقلبهم لي، pourtant قرا التحضيري بصح الله المستعان ما رانيش عارف علاه ولا يقلبهم لي. هنايا راهي عطيته المعلمة يكتب الارقام تاع 1 2 3 4 5 بالتنقيط. هنا راه يتبع في التنقيط وانا راني نتبع فيه، نشوفه البلاصة اللي ما كتبهاش نيشان، parce que انا عندي صابر. طفل حركي يبغي يبوجي، ما ينجمش يقعد في بلاصة واحدة. هذه يا خواتاتي سما يليق لي نقعد معاه حتى يكمل الواجبات تاعه. هنايا كنت جبته معايا للكوزينه، راه يكتب ويقرا en même temps، راني انا راني قباله وراني نخدم في صوالحي. قلت مع الحشيه خواتاتي هنايا مع العصر قريب نوض ندير حبيبات طورنو بنادم يتقهوى بيهم، على خاطش توحشنا حبيبه كاطو في الدار. اجري هنا اجري لهيه، يد هنا يد لهيه، الله المستعان. الوقت راه يجري والنهار قصار، الحمد لله يا ربي. هنايا لقيت شوية وقت قلت نوض ندير حبيبه طورنو نتقهواو بهم. هنايا كانوا عندي زوج حبيبات بيض، هذا ما كان كنت قلعتهم بوقت قبل من الفريجيدير. درت حبه complet والحبه الزوجة درت غير blanc d'œuf، وال jaune d'œuf وراكم تشوفوا فيه درته في طبسي نطلي به الوجه. درت عليه قرصة تاع الملح، كاس غير ربع تاع السكر، درت له la vanille، درت له l'arôme تاع البانان خواتاتي. l'arôme تاع البانان تعطيه واحد ال goût يا خواتاتي ولا اروع، goût مختلف جدا وبنين، حاجة روعه. زدت عليه كاس غير ربع تاع الزيت، درت له زوج مغارف تاع المايزينا، وحده تاع la levure chimique كيما نقولوا، زوج حبات تاع البيض، حبه فرفاره اللي هي la levure chimique. درت له حبه تاع la levure chimique، خلطتها bien comme il faut بال fouet كيما راكم تشوفوا. اللي تبغي دير بال batteur دير. شاول اخواتاتي، انا نبغي نديره بال fouet، ساهل ماهل. يلاه يلاه زوج حبات بيض دير لي عرام تاع طورنو يشد لي ديك يومين ولا 3 ايام نتقهووا بهم. هنا يا خواتاتي كي خلطته bien بديت نزيد له في الفرينة، نزيد ونخلط. هنا درت يدي، علاش؟ الطورنو باش ما يحشيها لكش خواتاتي في الفرينة يليق لك ديري يدك، خاصك تخلطي ما تعجنيش. انا هنا خواتاتي راني نخلط ونلم، ما رانيش نعجن. تعجنيه la recette تخسر، يولي لك كيما المطلوع. انا هنا خلطته bien، ويليق لك تخلطيه بيدك حبيبتي، parce que الطورنو يحشيها لك في الفرينة، يليق لك ديري يدك باش تحسي ب la texture تاع العجينة تاعك. هنايا انايا ما درتهش ناشف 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 ناشف، وما درتهش طري طري طري، خليته عجينه عادية، ما هي ناشفة ما هي طرية، في العادي. هنايا لميته خليته ريح واحد 2 minutes، le temps تاع اللي لميت هذاك القرابج اللي كانوا محطوطين عندي. وليت له دردرت غير الخطرة الاولى فوق ال plan de travail شوية فرينه، ومن بعد ما زدتش درت الفرينة. وليت نحل العجينة غليظة على حساب اصبع هكا. طبحته طابع اللي كان عندك، ما عندكش طابع ديري كاس فنجان كيما بكري كنا نديرو فنجان تاع لاتاي طبعي به. هذه هي خواتاتي، طليت له الوجه بهذاك ال jaune d'œuf، درت له ثاني l'arôme تاع البانان باش يقلع لنا ريحه السفوره. انا من النوع اللي نشم ريحه البيض، ما نقدرش ريحه السفوره تاع البيض. طليت له الوجه، اللي تبغي دير له الشوربة هذيك ال vermicelle تاع الطورنو، اللي تبغي دير له الجنجلان، تبغي دير له السكر. انا خليته في ال simple خواتاتي، ولادي ما يبغوني السكر ني والو، خليته في ال simple. درته في ال four اللي كنت محميته من قبل خواتاتي، ومن بعد كي رميت الطونو تاعي درته في النار متوسطه، نقصت له غير شوية وخليته يطيب هكا باش ما يطيبش مصهود. le temps هذاك اللي كان الطونو تاعي يطيب، قضب دوك المواعين يلاه يلاه غسلتهم، عطيتهم طريحه عرام يا خواتاتي تاع مواعين. هنا شوفوا كي طاب حميمر ما شاء الله تبارك الرحمن، دار لي تقريبا واحد 35 حبه ولا 30 حبه تاع طورنو، يشد لي ديك يومين ولا 3 ايام الحمد لله يا ربي. هنا خواتاتي في الليل درت لهم حشا خفيف ظريف، يلا يلا شوية تاع الفلفله، شوية frites omelette، شوية سلطة طوماطيش بالبصل والجويه، قريعه تاع الليمونات، واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا حبيبتي عميراتي تفكروا حبيبتكم واختكم ام صابر بالجماجم، روحوا جمجمولي، خلوا لي البصمة تاعكم، خلوا لي commentaire شباب كيما نتوما يطلع ال moral. واللي ما يجي abonné ديري لي حبيبتي abonné وفعلي الجرس، ما غاديش تندمي، وديروا لي partage خواتاتي فضلا وليس امرا. نقول لكم كان هذا هو حشايه لنهار اليوم، كان هذا هو روتيني لنهار اليوم خواتاتي. دمتم في رعاية الله وحفظه، أحبكم في الله وسلام الله عليكم، وإلى الملتقى إن شاء الله. فرجة ممتعة طيبة للجميع. سلام.